أهلا وسهلا فيكن على بيت اللبناني. حلقتنا اليوم بدنا نعمل صوص للمونة كتير مهمة وضرورية، هي صلصة صوص. هالصوص كتير مفيدة، فينا نستعملها بكتير من الوصفات مثل البيتزا والباستا، فخلينا نشوف كيف بنعملها. أنا هالصوص مثل صوص البندورة عندي مهمة، بستعملها بكتير من الوصفات واليخانة. أهم شي بدنا بندورة وفليفلة وبصل وحر. اهم شي ببلش فيه هو غسيل الخضار، بغسلهم كتير منيح وبنقعن شوي بالخل او بالملح، وبرجع بنشفهم كتير منيح. والمكون الاخير اللي بضيفه هو الثوم، وهو مكون اختياري. بمكانة فرم الخضرة ببلش اول شي بحط البندورة من بعد ما شيل راسها، وبقصها لاتنين. اكيد بتختلف هالمعايير لهالوصفة حسب انتو قديه عم تستعملوا بندورة. انا هون عم بستعمل 3 كيلو ونص، بس رح اقلكن المقادير لكيلو من البندورة، وانتو بتغيروا بالمقادير حسب كم كيلو عم تعملوا. هلا من بعد ما بطحن البندورة كتير منيح، بضيف لكيلو من البندورة حبتين من الفليفلة. وما في مشكل، فيكن تضيفوا يا احمر يا اخضر، بس انا بحب حط اللونين. كمان برجع بضربهم ضربة تينطحنوا منيح مع بعضهم. وبرجع بضيف البصل. بدنا تقريبا راسين من البصل للكمية اللي حطيناها بالمكنة. الثوم مثل ما قلت لكم هو مكون اختياري، للي ما بيحب الثوم فيكم ما تحطه، للي بيحب الثوم للكيلو البندورة بدنا تقريبا حبتين او 3 حبوب من الثوم. الحر كتير طيب بالصلصة. هلا اذا ما بتحبوا كتير الحار فيكم تحطوا مثلا نص قرن او قرن واحد، يعني وبترجلجوا انتو قديه الليفل تبع الحر بالصلصة. انا شخصيا حطيت قرنين من الحار لانه بحبها حرة، واللي بحبها اكتر حرة في زيت بعد. هلا بضرب كل هالمواد مع بعضها. اوريدي الصوص مبينة بتعقد. لاحظوا عن جد صوص كتير كتير طيبة، وصفة جدا مهمة للمونة للشتاء. هلا انا فرجيتكن لكيلو من البندورة قد ايه بدنا. هلا انا رح كمل باقي الكمية اللي عندي من البندورة والفليفلة. انا تقريبا عندي شي 4 أو 5 كيلو من البندورة. أه واكيد زدت كل المواد الباقوة ليتناسبوا مع الكمية اللي عندي اياها. ومن بعد ما طحنتهم كلهم، طحنت رجعت الفليفلة لحالها لأنه تسرع، والبندورة لحالها، وضفتهم بالأخير على الطنجرة. بقلبهم مع بعضهم لينخلطوا مع بعضهم بالملقعة، وبرجع بحطهم من بعدها على النار. أنا لأنه بعوز كتير هالصلصة عملت هالكمية الكبيرة، هيك كل السنة بضل عندي صوص منها. بس حطها على النار بزد لها ملعقتين من الملح. إذا عم تعملوا بس كيلو بندورة فيكن تضيفوا بس ملعقة صغيرة من الملح. بحركن وبتركها لحد ما تغلي. بس تغلي بوطي النار عنا، وبتركن كمان لحد ما احس انه استوت البندورة. تقريبا بدها شي ربع ساعة من بعد ما تغلي على النار، او اكتر شوية حسب اكيد الكمية اللي انتو عندكن. انا تركتها شي نص ساعة.
وهيك كان لونها من بعد النص ساعة، يعني لونها بشهي وبيبين انها خلص استوت. وهلأ بطفي عنها وبدي بلش ضبها بالمرطبين لتضيني من السنة للسنة. وهيدي الصلصة هون حطيتها حدي، وحضرت كل المرطبين مثل ما نكون شايفين معقمتهم كتير منيح. انا بصوبنهم وبعقمهم على النار بمي مغلية، حتى الطبات بعقمهم. انا بنتبه انه كل شي يكون نظيف ومعقم، بهالطريقة بداينوني سنة كاملة. بسكب الصلصة هي وبعدها سخنة بالمرتبان، وبعبيه قبل تمه بشوية. هلأ بغمر الصلصة بزيت الزيتون تقريبا قدر ملعقة كبيرة، وبرجع محرمة مطبخ حاطة عليها يا خل يا سبيرتو، بمسح تم المرتبان وبمسح حتى الغطا من جوا. وهلأ بسكر المرتبان كتير منيح. أهم شي انتبهوا انتو عم تحملوه لأنه بيكون هلأ كتير سخن. أنا كملت عبيت كل الأناني والمرطبين البقوة، وكمان غمرتهم كلهم بزيت الزيتون على الوجه. أنا من بعدها بتركهم يسقعوا على المجلة، ومن بعدها بطبهم بخزانة المونة أو خزانة معتمة بس ناشفة، وبداينوكن سنة. بس تفتحوا المرتبان بس حطوه بالبراد. إن شاء الله تكونوا حبيتوا الفيديو لليوم. المونة عن جد شي كتير مهم وبتسهل علينا كتير الطبخ. ما تنسوا اللايك والسبسكرايب، ومنشوفكم بحلقة جديدة. باي باي.